مرحبا حبايب قلبي. اليوم السمك العراقي والتمن الاحمر، واهم شيء العنبه والطرشي والبصل. شوف السمكة من تنوكل من لحمة الصياد، تصير هي هنا بالنص، تجرها، باوعها، تحطها فوق التمن الاحمر وتحطها هيك. ما اقول لكم الطعم شنو. شنو عين؟ هاي ما شكو. شو دا تاكل انت؟ لا شنو؟ تموت تقول هذه زعلان وما اكل وياك. انا بس داذوق. هذا تذوق هالشيء. هاي بس داذوق. يلا قوم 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 يلا. ما ذوق؟ لا قوم. هذا البيت. يلا يلا. بس اكمل ذوقتي. وهو مو هالشيء. بس اكمل الذوقه واقول لك طيبة لا مو طيبة. يلا شو اسوي لك؟ دعوها للراس، دعوها دعوها، ارحمها ارحمها، هاي بس تذوق. شكلت عمي هو ما عاون وسمت. ها. والله. خوش يعني. هاك عمي ما اريد شيء ما له. هاي.